العميل المخترع بدا يجي لنا شريحه كبيره من العملاء عايزه تختار حاجتها بنفسها، وعايزه تختار وليكن سفره، عايزه تختار البرواز المرايه لوحده، عايزه تختار القعده لوحدها، عايزه تختار الترابيزه لوحدها، عايزه تختار الكرسي، سواء بقى كان شايفاها في فندق، سواء كان شايفاها في بنترست او منتدى معين او موقع معين، يوفق كل حاجه هو حاببها في القطعه بتاعتها. فعايزين نتفرج على نموذج من النماذج اللي احنا جينا برضو اسسناها من العميل المخترع ده. عميل دخل لي المعرض وقال لي باشمهندس انا حابب براويز المرايه دي بس، والجزئيه اللي تحت بتاعتي عايز اغيرها فكره البؤج اللي موجوده، بس عايز اشيل البؤج ديت، عايز احط وليكن بؤج بالشكل ده. طبعا مع تغيير اللون مفيش مشكله عندنا في تغييرات اللون. وعايز احط باشمهندس الترابيزه سواء كانت ازاز او كانت رخام مفيش مشكله فيها، وعايز في الاتجاه بتاعها ستورج من تحت، وعايز ياخد كرسي بشكل مختلف وليكن الكرسي اللي موجود معانا في الشاشه. يبقى اول مرحله عشان سيفتي في الموضوع بنفرجه على مرحله الخشب الخام بتاعتنا وليكن بنفس الكيفيه. بعد كده بيجي يختار على عينات الوان الدهانات بتاعته، سواء كانت من الكارتيلا او عينه انا بقدر اوظفها له. ويجي بعد اختراعه في الشقه طلعت معايا السفره بالجمال او بالشياكه ديت، والسفره ديت هي قطعه واحده عند العميل دوت، مش موجوده في اي مكان تاني، لان احنا مؤلفينها تحت بند الاختراع، تحت بند التاليف. بتجيب لي اي قطعه حضرتك عايزها ونقدر نوظفها لك بالشكل الصح بتاعها، ومتاح تغيير لونها، متاح تغيير القشره بتاعتها، متاح اخليها لك لو هي مودرن اخليها لك، ممكن اوظفها لك في النيو كلاسيك شويه، ممكن اوظفها لك في الالترا مودرن، ممكن اوظفها لك بشكل حضرتك ما تكونش متوقع ان هي ممكن تطلع معايا كده. طيب الكلام دوت انا ممكن اتحمل الريسك بتاعي؟ لا، لان احنا بنبقى مع بعض في مرحله زي ما قلت لحضرتك. اول مرحله هي مرحله الاختيارات، بعد كده بيجي يترسم الشغل بتاعنا كله. تاني مرحله هي مرحله الخشب الخام. مرحله الخشب الخام بتتفرج عليها، ببعت لك ليها الداتا بتاعتها او بتنورنا في مكاننا، بتيجي تتفرج على قطعه من الاختيارات بتاعتك اتعملت ازاي وتوظفت ازاي بالمقاسات بتاعتك بالسيمتريه في كل حاجه اتكلمنا فيها. تالت مرحله معانا هي مرحله الدهانات، اللي هي قبل ما تيجي نشتغل عليها بجيب لك ليها عينه. لازم يبقى العميل شايف كل حاجه في الواقع، لازم يكون لمسه وماسكه بايده وشايفه، عشان ما يبقاش في اختلاف معايا. ايدي درجه الاضاءه فاتحه، طب غامقه، طب انا كنت عايز قشره، طب انا كنت عايز دوكو. طبعا دي انواع او افكار من اللي احنا بنتكلم فيها. وليكن انا عايز درجات الاوضه من درجات او السفره من درجات البراون، فانا عندي القشره دي قشره اسمها تركي، ده الغامق بتاعها، ده الفاتح بتاعها. دي قشره ثانيه اسمها افكون، ده الغامق بتاعها وده الفاتح بتاعها. بالنسبه للدوكو او الشامبين عندي من كل حاجه الدرجات بتاعتها في المط بتاعها وفي اللميع بتاعها. درجه الشامبين متاكسد فضي، درجه تقلت الفضي شويه للذهبي شويه، تقلته اكتر واكتر، تقلته جامد للجولد. وكل قطعه من القطع ديت موجود عليها رقم بنيجي نشتغل عليه، بحيث نقدر ان عايز الرقم ده بالظبط مش شبهه ولا افتح ولا اغمق. طبعا مع الفرايتي بقى باختلافات درجات الالوان المختلفه ما بين الكافيهات، ما بين اللاتيه، ما بين الفانيليا، ما بين الرصاصي. طب انا عايز القطع الثانيه معايا موجوده فيها قشره تكون ناعمه، القشره بتاعتي تكون فيها شروزه الاتجاهات الخشنه، زي الشغل الMDF او الاتجاه من دوت. شغل الشروزه من الحاجات دلوقتي اللي بتبقى معانا العميل بيطلبها بشكل معتاد وشكل قوي جدا، لان هي بتدي قيمه. لان لما بتبقى موجود السفره او اوضه النوم بيكون فيها قشره، بيبقى الموضوع مختلف كتير معانا. ولو في درجه معينه احنا محتاجين نختارها، او درجه هي بالنسبه لنا مش موجوده معانا في المعرض، بنقدر نعمل لحضرتك منها عينه وبنيجي نشتغل عليها من قبل ما نيجي نكمل معانا الاوضه، بحيث يبقى ما فيش اي اختلاف ما بيني وما بينك في فكره الطلبات الخاصه. ودوت طبعا اللي بيميزنا عن بقيه نماذج كتير متداوله معانا او موجوده معانا بتشتغل في فكره الطلبات الخاصه. كل عميل تقريبا لما اشتغل طلبات خاصه اتاذى من النقطه دي بافكار كتير. انا طلبت حاجه ولقيت حاجه تانية كان قصدي وهو قال لي وانا قلت له. فالموضوع ده احنا بنقفل البيبان فيه تماما، وبنقفل باب النقاش فيه. انت بتعرف حاجتك من قبل ما تستلم في كل حاجه، وبتشوف حاجتك قبل ما تستلمها في كل حاجه، وبناء عليها احنا محددين دفعه الخشب بناء على فرجه الخشب، دفعه الاستلام بناء على فرجه الحاجه بتاعتك، او حضرتك بتتفرج على الحاجه بتاعتك. الكلام دوت من قبل ما تستلم، بحيث تبقى الامور واضحه ومريحه لكل الاطراف. استنونا في فيديوهات تانيه مع سامي الموديل.